سلام قول من رب رحيم. غريب جدا، لماذا أنت خائف يا محمود؟ محمود؟ المفروض يعني اقوم احضنك ولا ايه لما اكون فضائي بتكلمني باسمي وبتكلم باللغه العربيه الفصحى؟ المفروض أن تنبهج عندما تحقق أحلامك. احلام مين يا صاحبي؟ خلال العامين الماضيين كتبت على صفحتك في الفيسبوك أكثر من 100 مرة يا رب نيزك عشان نخلص. حصل. ونشرت على حسابك في تويتر أكثر من مرة على أغنية أنا عايز أعيش في كوكب تاني. كوكب تاني؟ دي كانت اغنيه لمدحت صالح يا عم، والناس كلها غنتها من الله، مش لوحدي والله. لكنك كتبت أكثر من مرة سائلا لماذا تزور الكائنات الفضائية أمريكا فقط؟ لماذا لا تزورنا ولو مرة بالخطأ؟ إحنا مش قد المقام، وها هي أمانيك كلها قد تحققت. النيزك ضرب الأرض وزرناك، وستعيش معنا في كوكب آخر. كوكب اخر ايه يا عم؟ انتوا بتهزروا ولا ايه بقى؟ ده مقلب ده. رامز جلال؟ رامز جلال. فضل وانظر بنفسك لتتأكد. انتوا اللي عملتوا كده؟ قشطة عليكم، شابوه. كان كوكب ملوش اي 60 لازمة اصلا. أظن يكفي هذا القدر من الفرح. طب هذا الوقت لا تكون الفرحة الأخيرة. ممتاز اللي بعده. يلا موفينج اون. منير، أنا بصور فيلم هيكسر الدنيا. منير، السوشيال ميديا كلها بتتكلم على الفيلم، أنا عايز موزع. ماذا لو؟ سؤال لا يمكن أن نتصور فن السينما بدونه. قد تستغني عنه الأفلام الروائية أحياناً، لكن من الصعب ألا يطرح في أفلام الخيال العلمي. بفضله رأينا عالماً تغزوه الكائنات الفضائية أو تسيطر عليه آلات تحولت إلى وحوش، كما رأينا كواكب أخرى يلجأ إليها البشر بعد أن ضاقت بهم الأرض. كلها أحلام بدأت بسؤال ماذا لو، وانتهى بعضها ب لم لا، بما فيها هذا الريموت كنترول. كان يوماً ما حلماً بعيد المنال، لكنه أصبح واقعاً وضرورة. أنا ريتا خان، وهذا برنامج عن السينما. سنتحدث في هذه الحلقة عن أحلام الخيال العلمي السينمائية، ما تحقق منها وما نتمنى أن لا يتحقق. بفضل السينمائي الفرنسي جورج ميلياس لم يعد القمر حكراً على الشعراء والعشاق والسحرة. ففي عام 1902 كان رحلة إلى القمر أول فيلم خيال علمي في تاريخ السينما. حقق فيه ميلياس حلم الإنسان بالوصول إلى القمر، مستشرفاً المستقبل الذي حصل بعدها بأكثر من 60 سنة. تمكنت شاشة السينما من تجسيد أحلام بعيدة وتحويلها إلى وهم جميل في مخيلة الملايين، ليصبح الخيال العلمي نوعاً مفضلاً تتكامل فيه جميع فنون السينما: المكياج، الديكور، الصوت، الموسيقى، المؤثرات. كل هذه العوامل تتحد لتقديم الأفضل، فنختبر تجربة السفر عبر الزمن، أو نعيش في كون موازن، أو نعاني من شر الروبوتات وغدر الكائنات الفضائية. لكن كل ذلك يبدأ من قصة متقنة وشخصيات مبنية بشكل ذكي تثير أحلامك في مستقبل أفضل أو مخاوفك من مستقبل أسوأ. Rotate the pod, please, Hal. Yeah, I'm sure we're okay. هل يمكن أن تتحول آلة صنعها الإنسان إلى خطر يهدد حياته؟ سؤال طرحه المخرج ستانلي كوبريك في فيلمه 2001 A Space Odyssey،
حين عبر بطلاه عن خوفهما من تجسس الكمبيوتر عليهما. بالمناسبة هم لا يعلمون أن الكمبيوتر يستطيع قراءة شفاههما في هذه اللحظة. أصبحنا ندرك اليوم أن مخاوف كيوبريك لم تكن مجرد هواجس، بعد أن بات هاتفك المحمول والكمبيوتر أدوات جمع بيانات عن حياتك يحصل عليها من يدفع أكثر. ولم نعد بمنأى عن الأسئلة المرتبطة بملف الذكاء الاصطناعي والروبوتات. هل ستغير واقع البشر الاقتصادي؟ هل ستدفع ملايين البشر إلى البطالة؟ هل ستكون مواجهتنا معها حقيقة كهذه التي سنراها؟ ربما ما زلنا بعيدين عن ذلك، لكن إن كنت تعتقد أنك بعيد جداً، تذكر هذا الريموت. بالطبع لا تقدم كل أفلام الخيال العلمي شكلاً كابوسياً للمستقبل. البعض منها يقدم صورة مبهجة ويرينا الغد كما نتمناه حتى لو كنا غير متأكدين من حدوثه. من منا لم يحلم بهذا المستقبل المشرق حين شاهد الجزء الثاني من فيلم Back to the Future؟ من منا لا يحب أن يعيش في عالم تنقذه السيارات الطائرة من الزحام وتريحه الألواح الطائرة من مشقة السير على القدمين وتربط فيه الأحذية نفسها بنفسها، وغير ذلك من التفاصيل التي أبهرت بطل الفيلم وجعلته يعيش لحظات خالية من الخوف، إلا هذا النوع من الخوف. Shark still looks fake. Hi, friends. Goldie Wilson III for Wilson Hover Conversion System. ستكون الحياة أجمل بكثير لو كانت كل المخاوف افتراضية، لكنها لن تكون حياة. ستكون جزءاً جديداً من العودة إلى المستقبل الذي انخلى من الكائنات الفضائية ذات النوايا العدائية والروبوتات الغدارة وأسماك القرش الوهمية. لن يخلو من الحزن والاغتراب والشعور بالوحدة، وهي مخاوف يعالجها فيلم جميل مثل هذا. What are you doing? I'm just looking at the world and writing a new piano piece. Oh yeah? Can I hear it? Mm-hmm. في فيلم هير للمخرج سبايك جونز نرى نوعاً آخر من استخدام الخيال العلمي في السينما. هنا المستقبل ليس بعيداً، والخوف مرتبط بواقع يومي يعيشه الإنسان في وحدته وسط الزحام، حيث لم تجعلنا الأجهزة أقرب إلى بعضنا بل وسعت الهوى بيننا. لذلك يقع بطل الفيلم في حب جهازه، وحين يكتشف أنه لا يمتلك صورة تجمعه بحبيبته يحاول أن يحل المشكلة هكذا. What's this one about? Well, I was thinking we don't really have any photographs of us, and I thought this song could be like a photograph. Captures us in this moment in our lives together. I like her photograph. ألا يبدو لك هذا المشهد أكثر رعباً من مشهد الحرب بين الروبوتات والبشر؟ ألا تجعلك هذه اللحظة تتمنى النيزك؟ لكن أليست هذه أيضاً لحظة تذكرنا فيها السينما بجمال الحب وبوحشة الحياة حين تخلو منه؟ هل يمكن إنتاج أفلام خيال علمي في بلاد ليست مهتمة بالعلم ولا تشارك في إنتاجه؟ سؤال مشروع سيواجهك حين تكتشف أن علاقة السينما العربية بالخيال العلمي بدأت بالتركيز على الخيال غير العلمي، السحر والخوارق والشعوذة. أولاً في الفيلم الصامت الخاتم السحري،
من إنتاج سنة 1922 لفرقة الممثل الكوميدي فوزي منيب، وبعدها ب9 سنين في فيلم مصطفى أو الساحر الصغير. وفي سنة 34 حاول المخرج أحمد جلال استخدام الخيال العلمي في فيلم عيون ساحرة لتعيد البطلة الحياة لحبيبها الميت، فاعترض الأزهر على المشهدين وتشالوا خالص من الفيلم. وربما لذلك تأخر استخدام الخيال العلمي حتى سنة 1959 في فيلم رحلة إلى القمر، حيث هبط رشدي أباظة على سطح القمر قبل 10 سنين من نيل أرمسترونغ، ولكن بسبب خطأ غير مقصود من إسماعيل ياسين، ليقتصر استخدام الخيال العلمي على الكوميديا المرتبطة بالصدفة في أفلام مثل آدم والنساء، حيث ينجو حسن يوسف من داء عقم يصيب البشرية بعد تسريب نووي، أو فيلم العالم سنة 2000 من إنتاج سنة 72، حيث يلجأ البطل للعلم ليصبح غير مرئي ويستعيد حبيبته. بسم الله الرحمن الرحيم. ده عفريته بيظهر على شكل قطة. أو فيلم هاء 3، حيث يرغب رشدي أباظة في الشباب الدائم. معلش كش شوية مشكل. على كل حال بكرة يفرد في المش. المؤسف أن حالة الرغبة في التجديد لدى رواد السينما في بداياتها لم تتكرر، حتى حين دخل رأس المال إلى مجال السينما مع استوديو مصر لرجل الأعمال طلعت حرب، ليتم الإنفاق على تطوير الصوت والصورة دون التركيز على المؤثرات البصرية، لتتأخر تجارب السينما العربية مع الخيال العلمي، وتكون الحجة الأسهل هي أن الجمهور العربي لن يصدق فيلم خيال علمي عربي مصنوع بتكاليف منخفضة، مقارنة طبعاً بأفلام الخواجة ضخمة التكاليف، وهي حجة تبرر الكسل الفني، لأنه حين تضخمت ميزانية الأفلام العربية لم نشاهد سوى تجربة سمير وشهير وبهير. ايه ده؟ ايه ده؟ ايه ده يا سمير؟ اقفلها يا سمير. انا مش عارف ايه ده؟ ايه ده؟ الجهاز راح فين؟ لكن تبقى تجربة المخرج كمال الشيخ في فيلم قاهر الزمن هي الأنضج، لأنها مستمدة من رواية أديب خيال علمي هو نهاد شريف، ولأن أبطالها مشغولون بفكرة علمية هي كيفية تجميد الخلايا البشرية وإبقائها حية. برافو، يا سلام عليك. حطي بالك طول ما أنت ساحب على الزباين وقاعد تكلم نفسك، المحل هاي بتتم تكش فيه ذبان، ولا حد بيجيك، وبينقرض حالة الديناصورات ومحلات الفيديو. إيه يا زبون، ما بالراحة علينا شوية، هو أنا عمري تأخرت عليك في حاجة؟ لا، ما حصل شيء أبداً. يا الحبيب طالب منك فيلم خيال علمي عربي، ساحب علي ورايح تكلم نفسك قدام المنظرة؟ يا سيدي حقك عليا، اتفضل. دي نسخة حصرية من أحسن فيلم خيال علمي عربي، ومش هتلاقيها عند أي حد غير عندنا. والله؟ طيب اتكلم عن شنو الفيلم؟ أنا أقول لك، مواطن وبيبني آلة سفر عبر الزمن، وبيسافر بيها 50 سنة لورا، وبيلاقي كل حاجة زي ما هي بنفس مشاكلها، وبيسافر 50 سنة لقدام. أيوة، وبيلاقيها مثل الشيء زي مشاكلها. صح؟ غلط، بيلاقيها أسوأ 50 مرة. والله؟ عيب عليك، هو أنا هديك فيلم أي كلام برضو؟ كلما تطورت إمكانيات صناعة أفلام الخيال العلمي، كلما زاد طموح صناعها بتقديم قصص أفكارها معقدة، تحكى بطريقة ممتعة لكي لا يفقد الجمهور تواصله مع الفيلم. أحياناً يستغرق تصوير بعض المشاهد شهوراً من العمل الشاق، لكن كتابتها والتفكير فيها يتطلب سنوات من التخيل، ولذلك تعيش هذه الأفلام أكثر من حياة صناعها. لدينا مثلاً مشهداً من فيلم انسبشن للمخرج كريستوفر نولان. هذا المشهد يعرف باسم مشهد الممر، تدور بداخله معركة يمكن أن نراها في أي فيلم أكشن، لكن بصمة المشهد الخاصة أن هذه المعركة تحدث داخل حلم. وكلما اشتدت أحداث المطاردة تأثرت قوانين الفيزياء داخل الحلم، لينتج عن ذلك المزيج مشهد كلاسيكي لا يمكن أن ينساه من شاهده.
بالتأكيد مشهد كهذا انطلق من سؤال ماذا لو؟ لنصل بعد مشاهدته إلى سؤال آخر يلح علينا عند الخروج من دار العرض: كيف فعلوا ذلك؟ في هذا المشهد سنظن أن أغلب ما نراه من صنع الكمبيوتر، ولذلك تزيد دهشتنا حين نعرف أن أغلب ما فيه تم تصويره بشكل واقعي، وأن براعة تصميم المشهد على الورق ثم دقة التنفيذ كانت سبب انبهارنا به. لكي يصعبها كريستوفر نولان على نفسه فيمتعنا أكثر، تم بناء الممر من الألف إلى الياء، ثم تم وضعه على منصة مرتفعة مع محركات تجعل الديكور كله يدور بشكل شديد الإقناع. لكن نتيجة مدهشة كهذه لم تتحقق إلا بعد عدد كبير من التجارب استمرت لأسابيع، حتى ترى مشهداً في ثوان يعيش في ذاكرتك إلى الأبد. All those moments will be lost in time, like tears in rain. Time to die. هل تعلم أن عبارة It's time to die التي قيلت على لسان روتجر هاور في فيلم بليد رانر لم تكن أصلاً في السيناريو وارتجلها الممثل في موقع التصوير ليثبت أن التحضير المسبق والطويل لا يمكن أن يتنافى مع الابتكار اللحظي، ولتصبح تلك العبارة من الأكثر شهرة في تاريخ السينما. سؤال يلح علينا دائماً بعد الانتهاء من مشاهدة فيلم خيال علمي: هل ما رأيناه من أحداث يتطابق مع العلم فعلياً؟ سؤال سيجيبنا عنه ضيفنا الدكتور عصام حجي عالم الفضاء. أهلا وسهلا فيك دكتور معنا اليوم. أهلا وسهلا. كيف دخلت إلى مجال عالم الفضاء؟ دخلت المجال عالم الفضاء من الطفولة، فابتدى الولع من السن الصغير ده وتحول بعد كده إلى دراسة، ثم إلى مهنة، ثم إلى رؤية للمستقبل. طب إذا بدنا نحكي أكثر عن علاقتك بالسينما. أنا بحب السينما، لكن علاقتي بمثلا أفلام الخيال العلمي علاقة ضعيفة، لأن أي إنسان بيعمل في الوسط العلمي بيحس أن الحقيقة العلمية أكثر تشويقا من أفلام الخيال العلمي. دكتور، نحن عندنا مجموعة من المشاهد مأخوذة من أفلام، حابين نعرف رأي حضرتك إذا كانت قائمة على أسس علمية أو لا. أوكي. خلينا نبلش بأول فيلم هو ستار وورز. دكتور، بهذا المشهد في عدد من الانفجارات. بداية، هل في صوت بالفضاء؟ أولا ما فيش صوت في الفضاء لأنه ما فيش هواء يمشي فيه الصوت، فالموجات الصوتية هي موجات بتمشي في الهواء، فما إنه ما فيش هواء فما فيش معنى الحديث عن الصوت. طيب بالنسبة لشكل الانفجار، يعني نحن هون عم نشوفه بالمشهد مماثل لأي انفجار عم نشوفه على كوكب الأرض. ده برضو شيء مش صحيح، لأنه ما فيش الأكسجين في الفضاء، فالانفجارات ما بتكونش بالحجم الضخم ده، إلا لو كان الشيء اللي بينفجر ذات نفسه فيه غاز أكسجين، وبعدين ما بتقعدش في مدة، فبالتالي ده شيء مش واقعي، لكنه لازم عشان المشاهد يقدر يحس إنه في نوع من التدمير حصل. طيب رح ننتقل كمان لمشهد من فيلم ديب إمباكت. Propelled by 500,000 pounds of liquid fuel, the shuttle crew heads toward their initial destination. When the crew enters the Messiah, they will find a payload of 8 nuclear devices that will eventually be used to blow up the comet. أولاً في حاجة احنا بنشوف هنا إنه مهمة بتستعد إلى تفجير مذنب سيرتطم بالأرض، وفعلاً مركبة الفضاء روزيتا التحمت بمذنب سنة 2014 لدراسة عمليات لو ارتطم بالأرض إحنا نعمل إيه، وكانت الخلاصة أن احنا لا يمكن نفجر مذنب، لأنه مجرد تفجيره هيحول من جسم واحد لعدة في أجزاء، وهتتحول كوكب الأرض إلى ما يشبه لزحل، اللي هي كده القرص
المحيط بيها دي، وتبدأ تتساقط هذه الأجزاء على الأرض بشكل عشوائي وفي أكتر من مكان. فالمقترح انه لو احنا في مذنب ارتطم بالارض، اللي احنا نعمل زي شوك ويف، يعني قنبله بشكل مبسط قبل ما ترتطم بيه، وتعمل هي موجة هذا الانفجار انه يستطيع ابعاد هذا المذنب، او ان انت بتنزل عليه مجموعه من المجسات فيها دفع وبتدفعه في مدار بعيد عن الارض. دكتور، بيصور لنا الفيلم شكل الاصطدام على مثل موجات تسونامي عاليه، هل صحيح هذا الموضوع؟ ده اكيد، بس الحاجه الوحيده انه هو قبل ما توصل موجات التسونامي الشوك ويف اللي بتعملها عمليه السقوط والحراره اللي بتعملها بتوصل قبل موجات التسونامي. فاي اتنين قاعدين على الشط، يعني اللي هو الهواء الساخن اللي جاي من عمليه الارتطام ده هيوصل لهم قبل ما توصل لهم الموجات، فمش هيكونوا اصلا موجودين عشان يشوفوا موجات التسونامي اللي هي بتيجي بعد الموجات دي. طيب دكتور، كل المقاطع اللي شفناها لهلا مأخوذة من أفلام خيال علمي، حتى في أفلام حقيقية مثل فيلم ناسا اللي عملته لوصول نيل أرمسترونغ على القمر، لاقى جدل كتير كبير حوله. في لقطة طبعا اللي هو بنشوف العالم هو بيرفرف، والناس كانت مستغربة ازاي عالم بيرفرف على القمر ومفيش هواء على القمر. وطبعا التشكيك والشائعات، يعني احنا هنا بنشوف بقى العكس، انه الناس عندنا بتصدق الخيال، لما يجي الفيلم الحقيقي لا بتكذب فيه وما بتشككش في الخيال. يعني ما بتشككش ان في مركبه بتمشي اسرع من سرعه الضوء، لكن بشكك ان في عالم بيرفرف فوق القمر. وهو لما نبص كويس في الفيلم هو فعلا العالم بيرفرف، لكن العالم فوق القمر مش بيرفرف نتيجه ان في هواء، هو نتيجه انه الفرق بين درجه الحراره في الجزء المضاء منه والجزء المظلم منه، يعني بين الجزء اللي فيه ضوء والجزء اللي فيه الظل، فرق درجة الحرارة دي عالي جدا، وده بيخلي العالم بينكمش، وعملية الانكماش دي هي اللي بتدي الحركة اللي بنشوفها للعالم. دكتور، إذا طلب منك أنت أنه تكتب سكريبت فيلم خيال علمي، كيف بيكون شكله؟ أنا أعتقد الشيء المبهر فعلا اللي أتمنى فيه إنه هو كل ما يتعلق بسقوط المذنبات على الأرض، إحنا بننظر دايما إن ده شيء سخيف ومضحك، وبنقراه في صحفنا بشكل يعني حسيت إن عمره ما هيحصل. بينما الديناصور هو أقوى من الإنسان وأكبر منه، واختفى بسبب سقوط مذنب على الأرض، والإنسان مش أقوى من الديناصور ولا أكبر منه، ولكن بقاؤه في الأرض مرهون بفهمه لسقوط المذنبات دي، وإنه هو يحضر نفسه للحظة دي اللي أكيد هتيجي. يعني مش سؤال هتحصل مش هتحصل، هتحصل إمتى. ماذا لو غزتنا الكائنات الفضائية؟ ماذا لو تمكنا من زراعة البطاطس على سطح المريخ؟ ماذا لو تاهت رائدة فضاء في الكون اللانهائي؟ ماذا لو انقلبت الروبوتات ضدنا؟ ماذا لو عشنا في مستقبل سعيد لا نضطر فيه للمعاناة من الزحام والوحدة وضغط العمل؟ أسئلة لا نهائية مثل ما ألهمت صانعي أفلام الخيال العلمي ستدفعنا للتفكير في معنى كوننا بشراً في كون لا يتوقف عن التغير، وتحذرنا أن نكون حذرين فيما نتمناه فقد نحصل عليه. أنا ريتا خان، وهذا برنامج عن السينما. إلى اللقاء. كوكب تاني قال هي هواي المثل، كوكب بتعرفه احسن من اللي تعرفوش. يا رب إن عايزك يا رب. لا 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 تمام بنضف اهو، مفيش مشاكل، كله تمام، متقلقش. كله كويس. بص شوف نضيفه ازاي، الله حلو قوي.